كل سنة وانتم طيبين، عيد سعيد عليكم يا رب. طبعا العيد ما يحلاش غير مع احلى سفرة مشاوي. طبعا مجهزين اللحمة ومعانا التوابل البهارات والفلفل الاسود والملح ورشة جوز الطيب والثوم البودر والبابريكا. معايا بصلة كبيرة زي ما انتم شايفين كده، هفرمها اول حاجة، ومجهزة ربع كوباية صغيرة من الخل، ومجهزة كمان معلقة كبيرة من دبس الرمان، ومعايا طماطمايه. اول حاجة فرمت البصل كويس جدا وهسيبه على الصفاية دي يتصفي كويس جدا. انا محتاجة مية البصل. تمام كده. وهبتدي كمان تاني خطوة هرش عليها رشة صغيرة كده من الملح عشان يساعدني على انها تنزل كل السوائل اللي فيها. هبتدي افرم الطماطم بالشكل ده واصفيها كويس جدا. تمام. طبعا البصل مش هنرميه، هنسيبه بس هنستخدمه شوية كده. بعد بقى ما صفيت الطماطم كويس جدا اضيف بقى عليها ربع كوباية من الخل، هضيف عليها معلقة كبيرة من دبس الرمان. تمام كده بيبقى تحفة في مشويات اللحمة يا جماعة. هضيف كمان البهارات بتاعتي، اللي هو الملح والفلفل الاسود التوم باودر رشة جوز الطيب وكمان البابريكا. هقلبهم بقى كويس جدا زي ما انتم شايفين كده وانزل عليهم باللحمة. اللحمة اهم حاجة تكوني مستخدمة قطعية لحمة حلوة تكون ناعمة وحلوة جدا في المشويات. من قطع اللحمه الحلوه جدا في المشويات هي الانتركوت والفليتو اللي انا مستخدماها دي. الفليتو بتدوب ومش بتاخد وقت خالص في السوا، عشان كده انا استخدمت قطعه لحمه من العرق الفليتو. تمام كده. حطيتها بقى في علبه بعد بقى ما تبلتها، وهسيبها بقى ايه متبله كده لمده ما تقلش عن 24 ساعه. ويا سلام بقى لو اصلا تبلتيها من قبلها وركنتيها كده في التلاجة يومين كده قبل الشوي، خطيره. هنا بقى معايا كيلو من اللحمة المفرومة، عليهم ربع كيلو من اللية. تمام كده. حطيت فيها لية حلو جدا، اللحمة دسمة خطيرة. فرمت اللية وفرمت كمان اللحمة وش تاني بعد ما جبتها من عند الجزار، وضفت عليها البصل اللي احنا خدنا منه المية. التوابل بتاعتنا كلها عبارة عن بهارات وفلفل اسود وبقدونس مجفف وملح ورشة جوز الطيب. تمام كده. ورشة صغيرة من القرفة، وكمان ضفنا عليها معلقة صغيرة من البيكنج باودر. تمام. بتمنى ان شاء الله ما كنتش نسيت اي حاجة من البهارات، انا قلت لكم كده البهارات كلها. بعدين هبتدي ان انا اعجنها كويس، بسمغها كويس جدا زي ما انتم شايفين. هحطها بقى في الكيس وهسيبها ترتاح تماما في التلاجة. انا محتاجة يعني لحمة الكفتة دي تبقى متشمعة كده ومتسمعة. تمام. هنا بقى جبت بقى الخضار. معايا بتنجان تمام كده رومي، ومعايا بصل ومعايا توم. هبتدي بقى احطهم كده في صينية وهدخلهم في الفرن يتشووا عشان نعمل طبعا ألذ واحلى سلطه بتنجان. طبعا انا بقى عشان لو انت عايزه تسرعي تسويه البتنجان او كده بنخرمه بالشكل ده. تمام. وهبتدي ان انا ايه احطه اغلفه بالفويل ده لو انت حابه ان انت تغلفيه. لو حابه تحطيه على الصينيه كده على طول مفيش اي مشكله، لان انا اوقات بحط البتنجان على طول على الصينيه بس، يعني ما بغلفوش خالص بالفويل. تمام كده. وطبعا فلفل حامي حاطينه للشوي، وفلفلايه حمرا ملونه. ادخلهم بقى طبعا كل العصيان اللي انا هستخدمها في تصبيع الكفته، حطيتهم في ميه مغليه، ده عشان الاسياخ يعني ما تتحرقش معايا اثناء الشوي. هبتدي بقى اول حاجه ابتدي بيها اللحمه. هبتدي بقى اظبطها كده. اللحمه عايزه اقول لكم تاني يوم طالعه بصراحه بتدوب دوبان، هي اصلا دايبه في التتبيله، يعني ما بالك بقى هتتحط بقى على النار مش هتاخد وقت خالص. هبتدي بقى ان انا احط بقى اللحمه في الاسياخ بالشكل ده. تمام جدا. تحفه. هبتدي بقى اخلص الكميه كلها، كميه اللحمه كلها. وهبتدي بعدها طبعا هنبتدي ان احنا كمان نسمغ الكفته. لازم ان انت تبقي مرتبه الخطوات اللي انت هتعمليها. دخلنا الخضار وطبعا مجهزين الحاجه من قبلها، ودلوقتي خلاص سيخت كل الاسياخ اللحمه. معايا الفرخه دي متبله، فرخه مشويه خطيره. لو عايزين تعرفوا طريقتها اكتبوا لي في الكومنتات، وانا ان شاء الله انزل لكم ليها طريقه منفصله. ولو انتوا تفتكروا قبل كده كنت منزلها لكم على رز بخاري. تمام. هبتدي هنا بقى الفرخه بعد ما انا ما تبلتها كويس جدا وسايباها في التتبيله مده 24 ساعه. حطيت في الصينيه لورا وحبهان بس يا جماعه، وفصوص من الفلفل الاسود. وهبتدي ان انا اضيف ميه مغليه بالشكل ده، وهدخلها الفرن. هتطلع معاكي احلى فرخه مشويه زي ما انتم ما شايفين. طبعا انا هنا بقى اللحمه المفرومه بعد بقى ما طلعتها، انا معايا المنديل ده عشان نعمل بيه احلى طرب.
هبتدي اول حاجه ان انا اقص المنديل بالشكل ده. انا اخدت من المنديل الحتت اللي هي الرقيقه شويه، في حتت اللي هي الحتت التخينه دي بتدق، بتدقوها كويس جدا كده بالمدق اللي هو الخشب او اللي هو الخاص باللحمه وكده. مفيش اي مشكله، بس انا عشان كنت مستعجله فقصقصت على طول، قصقصت منه الحتت اللي انا عايزاها، اللي هي على طول يعني يعتبر دسمها مش تخين قوي. هبتدي بقى ان انا اقفل بقى، اخد قطعه من اللحمه اصبعها واقفل بيها بالشكل ده، هتاكلوا احلى طرب. هاخد قطعه تانية واصبعها برضو، وابتدي بقى الفها بالشكل ده، سهل جدا في منتهى السهوله. طبعا لو قطعه طويله شويه بقص يعني بقطعها كده بالسكينه واظبطها، طبعا كله بالنظر زي ما انت ما شايفه. الطرب مش حوار كبير وما فيهوش اي حاجه، هنعمل تشكيله مشاوي يعني خطيره بصراحه. بعدها بقى ابتدي اخلص الكميه كلها زي ما انتم شايفين كده، وزي ما قلنا ببتدي اقسمها وبعمل الصوابع تكون متناسقه. تمام. اصبع برضو كده وببتدي باخدها وهي اصلا بتلزق يعني عليها على طول، وببتدي بقى الفها بس كده. يعني في منتهى السهولة الطرب ده بصراحة. والله طعمه يا جماعة طعمه حكاية. هبتدي طبعا يعني هعمل الطرب ده لحد ما اخلص نص كمية اللحمة. تمام كده. والنص التاني هبتدي ان انا اسيغه، اعمله كفتة في الاسياخ. تمام. هبتدي برضو استخدم القطعة دي تاني، بنصبع الاول برضو الصباع والفها بكل سهولة، في منتهى السهولة يا جماعة. شايفين ما شاء الله عملت لي كمية. وعايزة اقول لكم كمان اتبقى منه اصلا، المنديل ده اتبقى منه برضو حتت، قطعتها برضو مربعات وشلتها في الفريزر. مش هيجرى له حاجة خالص، ده بتجيبيه من عند الجزار عادي جدا. طبعا الحتت الكبيرة انا ابتديت ان انا اقطعها بالشكل ده عشان عايزة احطها في سيخ، هتبقى تحفة بصراحة. طبعا زي ما احنا متفقين ان لحمة الكفتة بتبقى حلوة جدا لما بتكون دسمة، يعني ضروري تجيبيها دسمة عشان تديكي نتيجة حلوة جدا وممتازة. هبتدي بقى اقطع برضو كل الصوابع الكبيرة وابتدي اسيخها بالشكل ده. وهسيب بقى الطرب الصغير، الصوابع الصغيرة اللي احنا عاملينها هسيبها عادي زي ما هي. هجيب بقى الكفتة وابتدي اني انا اسيغها بقى بالشكل ده، نسيخها. هنعمل يا جماعة احلى كفتة هتدوقوها. كفتة طعمها كان تحفة بصراحة، في منتهى الجمال. ولا ريحتها بقى وكده وانتي بتعمليها خطيرة. هبتدي بقى اعملهم واشوف هيجيبوا معايا كام سيخ. تقريبا هيجيبوا معايا حوالي 4 أو 3 بالشكل ده كده. خلاص جهزنا كل بقى اللي احنا عايزين نعمله. جهزنا الطرب ومجهزين اللحمة ومجهزين كل حاجة. جهزت الشواية بتاعتي، حطيت فيها مية مغلية وحطيت فيها لورا وحبهان وفلفل اسود. تمام كده. وابتديت ان انا اشغلها. مجرد ما سخن الشبكة دي دهناها دهنة بسيطة كده من الزيت، مجرد ما سخنت كويس جدا نزلت بقى باللحمة. اول حاجة نزلت بيها اللحمة. عايزه اقولك كمان ان العرق الفليتو الميزه بتاعته ان اللحمه بتاعته ناعمه جدا، مش بتاخد وقت خالص في السوا. فانتي اصلا مش بتحتاجي تدخليها الفرن تكمل سوا، لان بالنسبه لي ان كده خلاص الشوايه سوتها السوا الممتاز المطلوب اللي احنا عايزينه. بعد بقى ما تشوت بالجمال ده، شايفين الجمال؟ عماله بقلب فيها ولا ريحتها وجمالها. هقلب فيها بقى وافضل متابعاها لحد اما يا جماعه يعني اشويها حلوه قوي، تطلع معانا كده كويس. هي ما خدتش معايا وقت خالص. وببتدي في الشوي قبل ما انا ما بقدم الاكل تقريبا بحوالي ساعتين ونص. بشوي بقى الحاجه عشان الحاجه تبقى سخنه واقدمها تكون سخنه، وبكون مجهزه كل حاجه من قبلها. تحفه يا جماعه. هبتدي بقى اشيلهم بقى على ايه. انا جايبه ورق فويل حطاه على صينيه، وحاطه ورقه زبده، وببتدي ان انا احطهم على ورقه الزبده دي، وابتدي ان انا اغلفهم كويس جدا. وابتدي بقى هنا بقى انزل بقى بالكفته، وننزل بقى كمان بالطرب يا جماعة حكاية. هيعمل لك بقى دخنة مش قادرة اقولك، خطير. هبتدي بقى اغلفه بقى كويس جدا بالشكل ده. وهركنه بقى ايه، نسيبه مثلا في مكان في الفرن او اركنه عادي جنب الشواية، وكل اللي يتشوي بحطه برضو في نفس الصينية. هوزع بقى الطرب بالشكل ده كده. شايفين ما شاء الله؟ الطرب بقى يبتدي بقى يعمل لنا دخنة خطيرة، وريحة الشوي خطيرة في البيت يا جماعة. تحفة.
طبعا بمجرد ما بياخد اللون ويدخل كده في السوا بروح قلباه على طول، بقلبه على الجهة التانية، مش بياخدوا وقت خالص. شايفين الكفتة خطيرة خطيرة، وطعمها تحفة وجوسي كده وخطيرة حلوة جدا. الطرب خلاص ابتدى ياخد معايا بقى لون، فابتديت ان انا اقلبه. شايفين الجمال؟ أكلة بصراحة سهلة وبسيطة وحلوة قوي وتحفة طبعا، ومش هتاخد منك وقت كتير. هنعمل أحلى يعني مشويات مشكلة كده من الفراخ والطرب والكفتة واللحمة المشوية. طبعا الكفتة خلاص مش محتاجة أكتر من كده، طلعتها. وكمان الطرب بقى هطلعه برضو، وهيبقى مش فاضل برضو الا اخر كمية من الطرب دي، هي بس اللي هشويها وكده تمام، ويبقى خلاص انا خلصت شوي الكمية كلها. بصوا بقلبها ازاي وبتابعها، تاخد لون على طول، تدخل في السوا على طول. الطرب بقى خطير يا جماعة، يعني بطلعه وهو واخد اللون الجميل ده. بس كده بعد بقى ما اخلص الكمية كلها واطلعها بنفس الشكل، هنا بقى كان خلاص الخضار معايا جاهز. هبتدي اعمل بقى سلطة البابا غنوج. طبعا هي سخنة، انتوا شايفين طبعا المفروض ان انا كنت اجهز السلطة دي من قبلها، بس عشان انا ملحقتش ان انا اجهزها فمش مشكلة، هنجهزها دلوقتي على طول. هي سخنة طبعا، ما كنتش عارفة امسكها خالص. هبتدي انزل بقى بالثوم بالشكل ده، حتى مسكتها بمنديل. شايفين ما شاء الله نزلت الراس كلها، ده اللي احنا محتاجينه. تمام. وابتدي كمان البتنجان، بصوا بقى هننزله ازاي بكل سهولة. هبتدي اضغط عليه، ده عشان كده انا حطيت الفويل عشان امسكها بيها، وابتدي ان انا انزلها على طول. طبعا المية بقى اللي مكان شوي البتنجان دي تحفة، وبتبقى بنسيبها في سلطة البابا غنوج دي. مش بنيجي يعني مش بنرميها خالص، دي بتدي طعم حلو جدا وتست حلو قوي للسلطة. هبتدي بقى اقلبها بقى كويس جدا، بقلبها بالشوكة. تمام، وبقطعتها كده بالسكينة. مش اكتر، انا مش بعمل اي حاجة ولا بفرمها في كبة ولا اي حاجة، احنا بنعمل سلطة البابا غنوج دي بيوريه. ليمونه كبيره بقى عصير كده هبتدي انزلها عليه، وابتدي انزل بالكمون والملح ورشه من الفلفل الاسود وبابريكا. تمام كده. وهبتدي كمان اضيف طبعا طحينه، واقلب بقى الجمال ده. وبس كده تكون خلصت معانا سلطة البابا غنوج او سلطة البتنجان الخطيرة. هتتقدم جنب احلى والذ مشويات يا جماعة. كده خلاص جهزت معايا. اخر حاجة بس بحطها على الوش هو زيت الزيتون. تقدري تستبدليه بزيت عادي خالص، اللي موجود عندك استخدميه. تمام. طبعا لازم ندوق، تحفة طعمها خطير. هنا بقى تعالوا بقى نجهز بقى السفرة. اول حاجة جبت بقى السيرفيس وحطيت عليه بقدونس. تمام. هنزل بقى بالفرخة المشوية اول حاجة، اتشوت معايا ما خدتش وقت خالص. خطيرة، وبتاخد معاكي يعني لون حلو قوي، وبتبقى اللحم بتاعها دايب وبيكون طعمها حلو قوي قوي. الفرخة دي المشوية لو عجبتكم يبقى اكتبوا لي في الكومنت، وانا هنزل لكم ليها وصفة منفصلة ازاي تعملوا الفراخ المشوية الخطيرة دي. هبتدي بقى انزل بالطرب بالشكل ده. شايفين؟ عايزة بس اوريكم الجمال. تحفة وطعمها تحفة وقوامها خطير. وانزل بقى باللحمه والكفته وكل حاجه. عملنا سيرفيس مشكل من المشاوي خطير. بصوا بقى، بصوا اللحمه. اللحمه طريه وجوسي خطيره. وانزل بقى بباقي كميه الطرب كده. بصوا بقى اللحمه في منتهى الجمال، بتدوب يا جماعه، حرفيا بتدوب. كده خلاص جهزنا ده. طبعا ما ننساش السلطه الخضراء والعيش البلدي، وما ننساش كمان سلطه البابا غنوج او سلطه البتنجان. ونرش بقى رشه كده كبيره كده من البقدونس بقى من فوق. وبكده يكون جهزت معانا يعني السفره الخطيره دي. وتعالوا بقى ندوق الجمال ده، مش قادره اقول لكم على الجمال. طعم تحفه. مشويات خطيره في البيت بصراحه، تعمليها بكل سهوله. وجبنا بقى كمان هنعمل بقى، تقدري بقى تقدمي كمان جنبها مكرونه رز بسمتي زي ما تحبي. انا عن نفسي قدمت السفره بالشكل ده بس. وبكده تكون خلصت وصفه النهارده. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد وصفه جديده. ولو عجبتكم الطريقه وعجبتكم الوصفه لايك وشير عشان الكل يستفيد. باي باي، انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد وصفه جديده. باي، وكل سنه وانتم طيبين. عيد اضحى سعيد عليكم جميعا يا رب.
كل سنة